خلينا البلاصة يرحم والديك. مقارديا يا الشيخ. هذا باباك، خلينا البلاصة يرحم والديك. كيفاش هادي مقارديه هادي؟ وراك حاسب روحك السينما؟ ايا نحي علينا صباطك، خف. اسمع انت. بلاصة مقارديه وراه في السينما، واللي ما عجبوش الحال يدز. اسمع يا شيخ، راه يقول لك دز دز. هيا سامحونا، غاولو زوج بلايص، زوج بلايص. لوين اختي؟ قدمي يرحم والديك، غاولي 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 غاولي. هيا. يا اخي جيل، يا اخي، يا اخي جيل، يا اخي، يا اخي جيل، يا اخي، راك تشوف لهذا الجيل، راك تشوف لهذا الجيل، يا سبحان الله، تاخير الزمان من الوقت الشيء الواجي الوادس، ما تلقاش الصح ولا طرفه، ما كثر التاقي الخدالي تفارس حرفتهم شينا ومشوا بالختلان، يا ذاك يصدوا الاخر عليه طابس، حرفتهم شينا ومشوا بالختلان، ذاك يصدوا لانا. اطلقني يا سي محمد، اطلقني نكمل القصيدة، اطلقني. روح يا حسن روح. هيا خوتي يرحم والديكم، قدموا القدام، قدموا. هيا هيا انتم اقروا، قدموا يرحم والديكم. اه واش رانا نستناو هنا؟ خلصوا من تحت. حسن قول. السلام عليكم. صح الساعة تاعك راهي t'avancer، راهي 8 غير 5. راه pointer، واش دخلت الساعة؟ روح روح. باب. راه تفهموا غدوة. ميزو ميزو. خويا حميد، السلامة، كاش brosse عندك؟ منين جاتني البروصة انا؟ شوف لي غسلوا كراس ثم اصحاب البروصة. صار عندهم بروسه اللي يغسلوا الكراس؟ ايه، حسرة الشبعة. على من راك تبعني؟ ها؟ اجي عندكم بروسة من هاك البروسة. اها، يعني يما. البروسة، عارف واش راك تقول؟ انا عارف واش راني نقول، عارف تحت رجليك ها. انا عارف وين نحط رجلي انا. قالوا وات هادو ماشي حاشيه تاع الصباط. خويا زبير. نعم. علو بليس. شو تبني بالبروسه اخويا علو محمد؟ بليس. الله ينعلو ويخزيه. اسمع انت يا في d'abord، ها انا هذا الانكار هذا اللي راني نوصل فيه ما هو لا ليك ولا للمشتري، راهو لعمري انا، على خاطر انا اللي نضل مربوط فيه نهار كامل. ما كناش عليك نهضروا كاع. نعم، وانت يا هذوك واش تحوس؟ علو بليس. ما كلمتش قلاله وقت التكه. عندك الزهر، عندك الزهر. عندي الزهر. عندك الزهر، انا راح ندير تشكا ما شوف. رحتي تشكا ولا قبل تشكا ولا بعد تشكا راني هنا. لا لا، من بعد تشكا نتفاهم. ما تفوتيش، قلنا 8 فاتت. 8 8 دقيقة، واش هذا؟ قلنا 8 فاتت. فاتت 8 دقيقة، نقول كيما انت مثلا. الناس. كيما الناس. كيما يقولوا القول، tu viens à l'heure c'est pas l'heure، tu viens avant l'heure c'est pas l'heure، c'est pareil. صار هكذا. أنا l'heure c'est pas l'heure، avant l'heure c'est pas l'heure. أنا عمي. ما لا تشوف 12 كي تخرج، هذاك راه اللي بقى لك نكسروا لك هكذا. وانا ندير بك rapport باللي على الكلام اللي راك تقول فيه هكذايا. دير 10 إذا حبيت. أنا ثاني نقول لهم عنده زوج حوانت، واحدة عطاها نسيبه باش يشري بها طفلة، والأخرى دير خدام فيها. انت حبيت ما بقى الوقت تحاكم مع ال pointage، ها؟ مش عارف وين راهم حاسبين روحهم هاد العباد هادو. واش هاد العقلية يا اخو؟ ما تحشمش على عرضك. واش بيك تعيط؟ واش بيك؟ واش بيني؟ خليني نفوت يرحم والديك، راك معطل 80 كروسه. واش هذا؟ واش بيني؟ ما كاش اللي سقسي على طريقو. واش تسقسي؟ واش تسقسي؟ روح ليه وسقسي، واش تسقسي هنا؟ هيا خلينا نفوتوا يرحم باباك، هيا. يا اخي عباد، يا اخي، يا اخي qualité يا اخي. وراك رايحة انت؟ البيار. يلا هيا نوصلك، امشي. سادينا. وقفي هنا، وقفي هنا، نديوك. يا خرجوا تسرحوا يا الفيران، القطوطه راحوا la vacances. يا حسن لو ما تنساش تماركي l'arrêt. هيا بلايصكم انتم، هذه ماشي خلف، يرحم والديكم. هاكم الجو يا خاوتي، زمان كنا في عيش تسمع واليوم عندنا في عيش تشوف. ولاو يحبسوا البنات بالطوبيسات وحنا نتفرجوا. ماشي غير بالطوبيس يا شيخ، اللي يحبسوا حتى بالسيارات. وانت واش راك تستنى؟ هيا يا سيدي قلع. والديكم تقول ليه؟ انا ما افونسي. هيا هيا غاولوا انتم. يا يما. واش كاين؟ كش ما درتي في ديك القضيه؟ واش من قضيه؟ معليش، عندنا 100 قضيه، كان عندنا قضية واحده، قضية الزواج. ياك هضرنا ولا نضلو غير نعجنو؟ يلزم لنا نصيبو فاميليا اللي توالمنا، والثانية يلزم لي نصيب طفله اللي ترضى عليك واللي تعيش معاك طول حياتها، كما قالوا الاولين: زواج ليلة تدبير عام. إيه، قالوا تدبير عام، ما قالوش 45 سنه. ايه مسيو، ولا يفهم، يعرف في 40 ويعرف في 45. اسمعي ما قولي بلي ما راكيش حابة وخلاص. صح، النهار اللي جاي يخطبني مول السردين، وشكون ما حبش؟ انت ولا انا؟ مول السردين؟ اسمعي ما ماشي كيف كيف، سمعتي؟ ما تخلطيناش شعبان في رمضان. هذاك انت كبير عليه ب 20 سنه. اي دوك فاهميني انا كيفاش نسميه بابا ولا نسميه خويا ولا نسميه عمي ولا خالي ولا صاحبي ولا كذا. انا نقول لك ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف. وقيلا درت الجناحتين، حبيت تفرفر. اسمعي ما انا عارف انت ما راكيش حابه، وانا راح ندبر راسي وحدي، هذا ما كان. صار دبر راسك؟ ايه، اسمع، ديرها في بالك، والله ونخطيك انا واحد ما يخزر فيك. وانت واش راك تخزر فيه؟ ما جبتش. شنو نخزر فيك؟ هذا عطيني صرف 10000 ديالي. ما نعطيك حتى صرف، ما عنديش. اعطيني 12 دور. كيفاش تشد لي 10000، 12 دورو؟ يشد لك 100000، يشد لك مليون الى يلزم. مانيش la Banque nationale انا. هيا سرقت جوز. هيا باصي ولا يرحم والديكم قدام، باصي وخليو الناس يطلعوا. هيا 14 برك، يرحم والديكم بالواحد بشويه، قلنا اه. يا مرا يا مرا يا زوج، انا كم سرقوا؟ 24 دور. ما عليه، زوج بلايص وعليا وخذوني وعليا وعليا يا خدعتي، عراوني 200000، 200000 يا ناس. اليوم البيت يحوسني من الدار، اليوم يطلقني 200000، اليوم راجلي يطلقني، اليوم يخرجني من الدار. يرحم والديك، شوف كاش ما تعمل. تخافيش، ما تخافيش يا يما، ما تخافيش، ما تخافيش. حسن، direction دار ال commissaire وما تحبش. ما تخافوش، ما تخاف، ما تخافيش. اخويا رحم والديك، واحد العجوزة سرقوها انا، شوف شنو اسمه. ريح هنا خويا، ما تخلي حتى واحد يحبط منا. صح. هاي انت منا، هاي انت منا، هاي انت. شوف، حبطهم كل بالواحد وبعتهم لي للداخل. هيا غاولوا شويه، هيا تملي. انت وراك يا هلاك؟ انا اللي جيت نشتكي، انا اللي سرقوا لي 200000. شوفي، تروحي للمكتب وياخذوا المقال ديالك، ورانا كي نصيبوا ال portefeuille رانا نعلموك ونبعثوا لك حتى للدار. يرحم والديك، عملوا مجهودكم. والدينا والديك. على خير. والله كاع ما عندكمش جوز ليك. خدام انت؟ انا باش دبر. روح جوز ليك، روح روح. انا تفضل خدام. انا fiche de paie. ها؟ ما عندكش fiche de paie؟ ايوا صح، لعبك لعبك. تاع الخدمة هذا لا. نسيتو يا نسيتو، روح جوز ليك، روح روح. والله première fois. تخدم؟ انا fiche de paie. هيا هزك هزك هز. وين تخدم؟ انا جيري، روح ببني. ايوا انت تشوف الكاسكيت هذه خدام ولا؟ ماكش خدام؟ ايوا صح، روح قبلي روح. واش كش ما صبتو؟ ما صبنا والو شاف. ما لا، خليهم يروحوا. صح. خليهم يروحوا. واش رانا نلعبوا حلاله؟ كيفاش راني في ودنك؟ هيا جيب صابون. مرة أخرى ما تزيدش تدخل روحك في شي اللي خاطئك. حبس هنا ولا قلبي بان ديري ال commissariat وتعطل فيا أنا. تزيد خاطر انت القدام ماشي اللور، ماشي كيما بحال انا اللي راني بسيط هنا. واحد ما عندوش الصرف، واحد risqué، واحد طلبوا له ال portefeuille. اسمع، تحبس وين نقول، في دار ال commissaire ولا في دار ال privé؟ ايه اقلي اقلي تما عليا. صح صح سي علي. صح، شفتي مقران؟ ما شفتوش، علاش؟ كان يحوس عليكم، ما قالوش كاع بكم rapport، نحلكم كاع بالسوايع. سمعت واش كنت نقول لك؟ روح دوك تفاهم معاه. زيد سوايع انت ولا ننك راح تخلصهم، روح تفاهم معاه. ارى الدخان دايم، ارى الدخان. اوه واش هذا؟ هذا تاع العجوزه. واش انت اللي سرقته؟ عارف واش راك تقول، انا مانيش سارق، تسمع. لا لا، نقصر معاك. بصح اسمع، بلاش cadeau اللي داروه لك في المكتوب يكونوا يسناو فيك في الزنقه. والله راه كاينه منها يا راهو في ثلاثة برا، وتعرف واحد منهم واش عليا هكذا. هكذا ما تخافش، انا نجي معك. اروح نرد ال portefeuille العجوز. يا اخي ما صاحبي. ورا ما ثلاثة. كانوا هنا. هيا مشي مشي. سامحنا يا عمي. كيفاش هذا سامح؟ كيفاش هذا؟ كيفاش هذا سامح؟ ها؟ هيا خليها الدايم خليها، كامل كنا صغار ولعبنا البالون. قل لي يا ولد، ما تعرفش وين جد دار بوفيرة؟ بوفيرة هاولي هذاك اللبان. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش نعطيك ابويا؟ ما عليك. يا راجل راك دير اقلع يدك انت. واش دور؟ كاين بن عم احمد. ما كانش. هيا تربح هيا. اكتر خيرك سفيرة، ما تنساش تماركيها. برانية علينا يا لا تساديت والله. سلم على حنيفة عفي قردان ياك. الله يسهل عليك الخير ان شاء الله. سلام على لا خديجة. يسلف لك الخير. تربحي. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش كان اخويا؟ سي بوفيرة. نعم سيدي، واش كان؟ جينا يد بنتك ومرتك. وشنو؟ مرتي؟ وشنو هذا الكلام هذا؟ لا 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 لا، مرتك في دار ال commissaire وال portefeuille في l'auto. اسكت علينا يا اخي عزام. اسمح لنا يا شيخ، احنا في زوج نسوقوا الحافلة. الصباح ركبت معنا مرتك وسرقوا لها portefeuille. واخذي انا واخذي. ما تخافش ما تخافش. واخذي. جيب لهنا ال portefeuille، انا جبناه هاوليك. بدلها هون بدلها هون. يرحم والديكم يرحم والديكم، كثر خيركم كثر خيركم. واحد الله اثنين لا شريك له. الله يستركم ان شاء الله، الله يستركم. أربعة. جيدي ولا جيدي على روحك. ثلاثة. يرحم والديكم يرحم والديكم. 4 5 6 7 8 9 10. اشربوا بين، اشربوا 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 يا رجل اشربوا. لا لا صحة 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 بابا، عندنا الخدمة. يلا كلوفي تاع الصح انت ياك تفاهمنا وقلنا ما تهدرش معاه. شبيك تنجق داخل على بنتك ومرتك؟ واش جاب بنته في الوسط؟ وقيلا جات مع يماها. ولو جات مع يماها واش دخلها في الوسط؟ اسمع، انت تحوس تفهمها، انا هاد العائلة نعرفها، وعلى هاد الشيء اللي حبيت وجيت ونخطب بنتهم. voilà. ايوا مبروك عليك. ايه قول لي هكذا، ما لا حبيت بني قربي كل شيء مبروك. وعلاش؟ غير انتم اللي عندكم حق باش تزوجوا وانا ما نتزوجش. تزوج تتزوج، علاش ما تزوج؟ صغير شباب جاي للدنيا بوبون. بوبون فاقوا دايم دايم. اسمع بس اش بيك؟ قول لي يا سيدي، الطفلة هذه قبله؟ معلوم ايه قبله. ايه ايه كل شيء سهل. يلا هذا انت والدقديق علاش؟ نسيت باللي دراري راقدين. واقيلا السيد راه متشنشنها. لا وحده ولا زوج مع صغار. وحده ولا زوج، نعرفهم وحده ولا زوج ديالك. فريدة شوفي واش جبت لك. واشنو؟ طلاقة الربيع؟ لا لا هذاك الدايم. واش بيه الدايم؟ واشنو جبتو يتعشى ثاني؟ لا لا ماشي يتعشى. ايوا شنو مالا؟ قال لي باش نروحو نخطبوا له. كيفاش؟ انا نروح نخطب لصاحبك الدايم؟ ما شفتش الحالة اللي راني فيها؟ ها؟ انا اسمع ما رانيش وجه الخطبة، انا الماشينه تاع الغسيل. اسمع، اذا حبيت تاكل روح تسخن الماكلة في الكوزينة وكل على روحك، صح؟ راني رايح، راني رايح. وزاد قال لي باش نسلفوا له 50,000 يعاون نروحوا بها. 50,000؟ ومنين هاد 50,000؟ من الطوبيس ديالك ولا من الماشينه ديالي؟ اسمع، اذا راك تاكل عليا، الماشينه تكسرت، روح شوف جهة اخرى خير لك، روح. واش كاين؟ كاش ما لازم لك؟ هذه دار السي عزيوز. هذه هي دار السي عزيوز، تفضل. سمينة، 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 وباقي واحد اللي برد يحوس على راجلك. اشكون؟ هذا واحد، هذا واحد وليد خوك. هذا انت ياسمين، روحي روحي، خيرت النهار كيف كيش ما سحقيت. هيا هيا ليندا، تهلاي فيه، اعطي له قهوة. اقعد شرب قهوة ولا؟ لا لا، قهوة. معك. صحة. ليندا شكون؟ ليندا c'est moi. مالا انت ليه تسمى هنا القهوجية؟ ليندا، ليندا. عندي على السلامة. الله يسلمك. واش راك؟ الحمد لله. لاباس؟ الله يسلمك. بخير؟ الحمد لله. واش راه العجوزة؟ لاباس. بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. كاش ما سحقيت؟ إيه، قلت له كان محسوب تجي معايا عندي، لا، تجي انت وعمتي، على خاطر حبيت باش نخطب واحد الطفلة من واحد العائلة نعرف. راح تخطب طفله؟ إيه، كل شيء مبروك. وين؟ وقتاش؟ غير غدوه. ونجيو حنايا نخطبوا لك هاد الطفلة؟ إيه. وقتاش؟ غير غدوه. غير غدوة. غير غدوه، كاش ما عندنا حنا. لازم نطلعوا الزمان. غير غدوه سيدي، ما كان حتى شي ملل. غير غدوه ان شاء الله تنجم تتكل علينا ونجيو نخطبوا معاك الطفلة، بصح نجيو وحدنا. لا لا، يجي معنا حسن، حسن صاحبي هذاك وهو مرته. هاو جاي معنا حسن صاحبه هو ومرته. مالا شوف، غير غدوه ان شاء الله نجيو انا وعمتك، بصح وين نصيبكم؟ الخدمة. الخدمة. إيه. الحمد لله، ان شاء الله غير غدوه نجيو لكم. شربت قهوة؟ شربت. كليت الحلوى؟ لا لا. ها؟ معليش، هاي كن متهني، انا ان شاء الله غير غدوه نجيو انا وعمتك نجيو نديو. هاي. قداش مرة لازم نعيط؟ خطرة، زوج، ثلاثة، لازم غير نعيط لك خطرة وحدة تكوني حضرة، فهمتي؟ ياسمينة، ياسمينة. سمعي، نحب الطفايات لكم 5 دقايق تبدليهم ودوري على الضياف الكل وخفي. ها؟ واش راك تخزري بيا؟ يلا. تعقل. هيا خلصوا دراهمكم، terminé، سامحونا. هيا المعتدي معتدي والشامي شامي. Voilà. اي نروحوا نريحوا دوك. كيفاش نريحوا هذا؟ او وقيلا راك نسيت انت. واش كان؟ نروحوا للكراج يا خويا، راهو عمي يجي يدينا العشية باش نروحوا لعند بوفيره. عمك نسيت. اسمع يا عيالك، تجي ولا ما تجيش؟ ما تجيش، راه عيانه، ما نظنش اللي تجي. يا انت تجي على كل حال. نجي بسيف نجي. يا هاي. هاي يلا. واش عملت؟ عطينا خبزه يرحم والديك. عم احمد، عم احمد. واش كاين؟ استنى ديتك. بعتني عيالك. عياليه؟ واش كاين؟ صح حبيبي، روح عليك، روح عليك. هكا ابوي، هاك تربح. هيا خويا، سامحنا سامحنا، راح نغلق، انا راح نغلق. روح تربح، راه فطورك خلص من عندي، روح تربح. مساء الخير سكيرة. يا لا تسألي، جيتيني بعد في الوقت اللي راح نغلق. سامحني، شكون راح لي برك. صح. يسلمك. هاك. على خير. بسلامة بسلامة تربحي. عم احمد، عم احمد، عشان خفي وجدي القهوة وجدي السنيوة. ما عليه، هذا يمكن باباك جا غاولي. واش كاين؟ واش كاين؟ ازرب ازرب يا بوفيرة، الناس راهم يستناو فيك. شكون هاد الناس هادو؟ شكون؟ جاو يخطبوا في بنتك الصغيرة. وشكون اللي بعثهم لها؟ استناني نفهمك. راك شافي هذوك الناس اللي جابوك ال porte-monnaie للحانوت. وها عليا نسيت بعد. يتفكر. اي انا تفكرت، اي نتفكر. هما بالذات جاو مع مرا وراجل، وعلى حسب ما شفتهم يتظاهروا ناس بالطبع كيما تحب انت. صح، انا طيبت لهم قهوة. وشكون اللي معاهم؟ راهم قاعدين غير وحدهم. شوف، روح بدل حوايجك وقعد مع الناس وانا نروح نوجد القهوة. صح، أنا بس. صح. حورية. واش تحبي؟ هم جاو يخطبوك. هيا مشي تلعبي. ما تنسايش تدي طاسك معاك. هيا مشي واحد المودية. واش كاين؟ كنت نلعب معاها حورية. ما صار والو، بركة ما تزقي. هيا مشي بيتي. قولي ولا هذا المرة هذه معاهم ولا وين؟ هي راهي قاعدة معاهم. هو ما تعجبش ولا؟ ما تحجبش، هذه civilisée لابسة فرانسيس ماشي بحالنا. ماشي والله. هيا سقد روحك وروح، ولا واش تحب نوصلك؟ انا ما نقدرش ندخل هنا. إيه روح يا راجل، استحيت من راح ياكلوك. صح. يحيي عليا الخوف. السلام عليكم. قربوا سيدي، قربوا قربوا قربوا. لا وسهلا بكم يا سيدي، واش راكم؟ وانت بخير. صحيح صحيح. واش راكم؟ واش راكم؟ خير. خير لاباس. اكيد بخير، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. زارتنا بركة يا سيدي، زارتنا بركة. الله يبارك فيك. مرحبا بكم يا سيدي، مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. واش راكم يا سيدي؟ لاباس؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. واش راهم الوليدات؟ واش راهم؟ لاباس الله يسلمك. ما عندناش. يا ربي يجيب، ربي يجيب ان شاء الله، ربي يجيب ربي يجيب. نعم سيدي. هيا. ايه يا سي بوفيرة، جيناكم بالحسب والنسب، جينا نخطبوكم، نخطبوا بنتكم لولدنا. متشرفين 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 متشرفين، والشرف يرجع علينا يا سيدي. أجمعين. نعم سيدي، الشرف يرجع علينا ان شاء الله. لا لا، ما عندنا ما خيروا، الحق ما عندنا ما خيروا، ما عندنا ما خيروا. نعم سيدي. اما لا راكم تكونوا راكم شفتوا سقسيتوا. نعم. بحثنا وسقسينا. ايه بحثنا. واش قالوا لكم علينا؟ واش قالوا لكم علينا؟ غير الخير. صح، غير الخير، صح. هذا سمحوا لي نروح نجيب لكم القهوة ونجي. القهوة غير تبرد. بور درك تولي حضريه تاع الصح، سمعتي، تاع الصح. الله، مش كما العيب تاعنا اللي جاب راسو، سمعت، راه بنديره كبيره، بنديره كبيره، بنديره كبيره. باش يفهم مالها حسابك انت، هذا ماشي حانوت راح يجيب لنا وزير في الطبق. شوفي، فرشتيه ولا لا؟ ما مانيش عارفه شكون، جاو ثلاث رجال ما شفتوش. اي، تشوفيه. في الوسط، في الوسط. هذا شباب هذا. تحسبي هذا الكعوان تاعنا اللي ما عنده حتى شعره فوق راسه والله. قولي الطفله، قلتي لها الطفله. الطفله. إيه. هو عاجبها الحال، غير ما تخافش. شوفي مالا دروك لبسي لها وزيني لها وبعدين تسربينا القهوه. معليش. هيا روحي جري. ايه ما يهمك تشوف يا سي عزيوز، راك تشوف هذه حالة ال commerce. ها نعم سيدي، هذه حوانت وهذه راك تعرف، هذه البن وهذه زبدة وهذا حليب وهذا زيتون وهذا. هذه يا سي بوفيرا نقول لها حنايا المسؤوليات. انا عمي المسؤوليات، حتى انا راني خاضي مسؤوليتي الحق. شوف يا سي عزيوز، لو كان نحكي لك واحد الحكاية بالك تكذبني. يقول المثال، يقول لك اللي مكتوبة في الجبين ما يمحوها يدين، يعني المكتوب حد ما يديه حد. نعم، عند واحد انسان حبيبي. حبيبي الحق، او ناس لاباس بهم، لاباس بهم، عندهم مال ورزق وكل شيء. انا ميه وجاب خطبوني في الطفلة بعدك بالذات. انا خطبوني الطفلة بالذات، عطيتها لهم الحق، عطيتها لهم وصفينا ولاباس الحمد لله. ما تشوف يومين من بعد مسكين الخطيب دايم الله. نعم. قلت لك دايم الله مسكين، الله يرحمه. نعم سيدي، نعم. سيدي. دخلي بنتي، دخلي دخلي، جوزي جوزي. بسم الله بسم الله. صح، حطي بنتي هنا. هذه هي السلعة، يا سلعتنا يا سي عزيوز. نعم، السمع والطاعة. Il est temps de s'habiller, tout beau bien maquillé. On peut lever le rideau. Comment c'est qu'on en finisse? Ça va, merci, merci, c'est trop. Bienvenue au Muppet Show. On vous a encore gâté, petit veinard, car notre invitée est une grande dame du cinéma qui a récolté quelques Oscars, Cloris Leachman. Mais puisqu'il faut commencer par quelque chose. Mais qu'est-ce que vous faites? Vous êtes complètement fou, vous allez aller à l'abattoir, hein? حق عزيز. Oui. علاش ما قلت لهمش باللي الخطيب هو دايما الله؟ واش نقول لهم؟ هو يعرفهم وهما يعرفوه. كيفاش هذا يعرفوه ويعرفوهم؟ ايه. ما انتبهتش باللي العروسة والشيخ اللي عمر لهم عينهم هو حسن؟ عمر لهم العين، عمر لهم العين. اسمع، عزيز، نعلمك انا هذا التبهدلين ما نحملوش ابدا ابدا، فهمت؟ ونزيد نبهك باللي انا وعائلتك، ها؟ ياسمينة ياسمينة، ما تقلقيش روحك. شوفي، لو كان يفيق، ها لو كان يفيق ويهضر لي على الورثة نتاعو، يا ترى تقبلي تقسمي معاه النص؟ وشنو؟ يتكلم لك على الورثة؟ معاه النص؟ انا نقسم معاه رزقي؟ شفت؟ هذه ما تزيدش تقولها. ها؟ ايه، لا لا، لازمني نعاودها، وزيد بزياده، انا ما نعمل هاد الشيء الا على عينين الناس. الناس؟ هيا سيدي نتكلموا على الناس. الناس الناس، بالسيف نتكلم على عينين الناس، وهذا ولد خويا، وزيد بزياده مانيش راح نتوكل عليه، راجل برزقو، خدام وساكن في ملكه. ملكو ملكو؟ Bien sûr ملكو. ايوا ايه، ملكو. اه، ملكو. ايه، ملكو. ملكو. صح. وعايش مع يماه، مرأة كبيرة عندها رجل هنا ورجل هنا. ايوا، صح، قلت لي ملكو. اه. ملكو، oui، ملكو، صح، ملكو. سامحوني، نروح نجيب لكم القهوة ونجي، صح. ايوه. وراه يماك. يما، عاوز لك بابا. خير ان شاء الله، وصل. جيبي مويه ورشيني، صح، جيبي مويه ورشيني. نرشك؟ يقول لي وصل، ما تخلعنيش. تحبي نقول لك واش صار؟ شدي روحك مليح، شدي روحك. هذاك الشاب هذاك. واش بيه؟ اللي شباب وما تخصو حتى شعره فوق راسو. يتكلم برك، ما تخزر فيا. طليت عليه، اللي طليت عليه. ايه. مالا هذاك دا عيالو للطبيب. يا وختي، واش نبر فيهم الحال؟ وهذاك الفرماش هذاك هو الخطيب. شنو؟ هذاك العترس مازال بلا زواج؟ هيا بركة ما تمسخر برك. غلطنا. قول انت اللي غلطت، ما تقولش غلطنا. علاش؟ انت ولا انا ماشي كيف كيف؟ ماشي كيف كيف. ياه، ودوك اش نعملوا؟ اش نعملوا؟ اش نعملوا؟ ايوا. اسمعي، ولو كان نعطوا له حوريه. واش هبلتي ولا؟ يا كده عطيناها لهم وردوها لنا في ايامات، كيفاش تعطيها لهم؟ يردها لنا، وشفت الفتشه ديالو هذاك تاع اللي يرد هذاك. اسمع، بركته ما تمهبلش عليا. ايوا شنو؟ نروح نفصلوا. ما قلتلكش انا رحت تفصلوا. ادخل اقعد معاهم وادخل نعطيكم حوريه، وقول لهم هذه هي العروسه، ادوا ولا خلوا، هذا ما عندنا. صح، واذا قال لي نقول له داها راجلها للطبيب. الا تخصك على الاخر هكذاك، يعطيك الصحه. هذه هي. روح. صحة صحة، سعدي في الانسان، واحد دعمه والاخر قصة. زاهية، ادي اختك البيت الاخرى، عندي هضره مع حورية اختك. اسمعي يا حورية بنتي، حبيت نتكلم معاك. على بالك اللي الناس اللي جاو لهم جاو يخطبوا فيك؟ يا ماشي قلتو جاو يخطبوا زاهية؟ اوه، شكون اللي قال لك جاو لزاهية؟ لا لا يا بنتي، وعلى بالك اللي باباك راه مهول من جهتك، وما باباه يضمن لك المستقبل نتاعو. واش قلتي؟ وليد عايلة ومرفهين. ايه، شغلك واش تحب. ياه يا سيدي، يا بنتي، هيا نقول بنتي. واش بك بديتي؟ سوت سعدك. وش ضحكك؟ اسكت ما تخافش، تخرج منها فمها. تستهل. انا غمي. اما لا قلت لي يا سي عزيوز باللي ملكو. ايوه، ملكو ملكو، صح ملكو، صح ملكو. اما لا ماذا بينا سي عزيوز ندخلوا الميدان شروط. سيدي بسم الله. نعم سيدي، نعم. إيه. تعرف باللي انا ما نضركم وانتم ما تضروني. نعم. ايوا سيدي، اما لا نطلب لكم 500,000 درهم، قابلين؟ نعم سيدي. كرافاج بولحية، خيط الروح، ونسايس ومنيكشات. نعم سيدي. راك تجرد، هز قلم باش ما تنساش. يا سي، مازالت الحكاية طويله. او يزيد كبش، هيا معليش، زيد كبش، زيد كبش، والصلاة على النبي. عليه الصلاة والسلام. نعم سيدي، هذه. سيدي. نعم، جوزي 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 جوزي، بنتي، حطي هنا. واش راك تخمم؟ واش ولا قعد؟ هذا هو القماش، انت ولا خلي. وقتاش تحب نرفدو؟ في 15 شهر داخل؟ موافق؟ موافق. ايوه، اما لا يا سي بوفيرا، رانا موافقين. موافقين؟ ورانا نرفدو ان شاء الله في 15 شهر داخل. في 15؟ نعم. صح، الله يربحنا جميعا ان شاء الله، ورانا من اليوم رانا نسبة. ان شاء الله. هذه هي. الله يجعل السعد بيناتهم. امين يا ربي، امين امين امين. دوكا رانا نسبة، رانا نسبة، الحمد لله سيدي، الحمد لله، بارك الله. تفضل تفضل تفضل. يا سي بوفيرا. هذه هي. لازم تعذرنا شويه، رانا شوية مزروبين. يا لا لا لا، ما شدكوش ما شدكوش. ايه، اما لا، ما بقى لنا غير نبقيوكم على خير. صح، ياك تعملوا العرس. لا نعم. صح، هيا بسم الله. سي بوفيرا، على خير. هيا في الامان ان شاء الله، في الامان. تلحق. حورية هم خارجين. يا درا. درا سكتوا، وكي سكتوا راهم قبلوا. راهم قابلين. اي سبحان الله. الحمد لله، رانا تهنينا من وحده. تهنينا من وحده. قولي شوف، وجدي لي الحوايج تاع الطفل والروضه، الروضة تاعو. تاع زوت، ورانا رايحين هكذا، وليد خوك ما يحبطش؟ ايه، دوكا نهبطو. سيدي، انا وصلنا. ها وجد روحك، ها كيما تفاهمنا، كون راجل. هاي. بصح يا عمي، راهو فيها واحد المشكل. ها؟ هذيك الطفلة. ايه. ماشي هي. بدلوها. هذا الاولى شعرها اصفر والثانية شعرها كحل. شعرها اصفر ولا شعرها كحل، كيف كيف. كيف تروح عند الحفاف خلاص. شوف، انا وعمتك كيف كيف. واش يحب يقول انا وعمتك كيف كيف؟ تفاهمين. ايه متفاهمين. إيه متفاهمين. معلوم متفاهمين. إيه. اسمع، انت دايما راه شوف، دوق الى ولينا دوق نخزرو للشعر الكحل والشعر الاصفر، للعينين الازرق والعينين الكحل، للنيف والفم والسنان، سمعت؟ ونزيدو نشوفوا الناس القصار، هما لا ما كاش بزاف اللي يتزوجوا. اسمع، اذا حبيت تتزوج قول ايه، واذا ما حبيتش لا لا. لا لا لا، نتزوج نتزوج عمتي، نتزوج. هما لا تربح. ياسمين، راكي تعرفي الداية. اسمع زوت، ما تزيدليش نتايا، من زمانك تعرفني انا ووالديك ما نتحملوش. هيا يلا. هذا راهو يخزر فينا ويتبع. منو؟ هذا يدير في ال sport يعني. سي مقران. او ما كاش l'embauche خلاص. ما عقلتنيش ولا سي احمد؟ سي احمد والله ما عقلت. واش راك؟ واش راك؟ واش راك؟ لاباس. واش الحطه هذه؟ واش نقول لك؟ بدلت الحطه باش نتلفها لهم. اخرين جاو باش يخطبوني في الطفلة. شكون هذا؟ واحد الناس تما باش محسوبتي كيزوجوا واحد يقولوا له دايما الله، يقولوا لي يخدم عندكم هنا. دايما الله؟ نعم يخدم عندكم هنا. ها؟ يخدم معانا. ايوا ناس ملاح؟ ناس ملاح غاية. ياه غاية، مبروك علينا. الله يسلمك. حتى عمو تبعتو شتو لاباس به، سان لاباس به. مبروك. الله يسلمك. دايما الله. اما انا تهلا العشية نروح باش العشية ان شاء الله نتفاهموا باش نتفاهموا ان شاء الله. لاباس. ايوا سلم على الدراري. الله يسلمك. طالع خير سي احمد. كل عليك. العشية. صح. تهلا. خاطيك بشوية. صح. ابقى على خير. سلامة سي احمد. بسم الله. سيدي نجيب لك تبسي. لا ما كان لا ناكلوا جميع باش تطرح البركة. هيا بسم الله بنتي يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. شكون هذا؟ هذا الطبطيب نتاع مقران. شكون تحب يجينا هذا الوقت؟ مقران بدي لهم فاكهة. بدي فاكهة والله ما نطيح له. بسم الله. راح فتحي له الباب. ارجو الحمد. ارجو. زايا اجي هنا اقعدي قدامي. السلام عليكم. اهلا سي مقران. اهلا قرب. واش راك؟ لاباس؟ واش راك؟ لاباس بخير. مرحبا بك. مرحبا. لاباس؟ مرحبا. سخانه. سخانه ايه سخانه. عاودك جرايه يا سي مقران. لا ما جريتش، جيت بالعقل انا. واش راكم لاباس؟ الله يسلمك. واش الفاكهة ما كاش اليوم؟ فاكهة؟ نعم. ما كاش الفاكهة؟ خلاص الفاكهة 2 كيلو خوخ اللي جبتهم من الجمعة اللي دازت خلاص. الحبة الاخرانية كنت انت اليوم الصباح. الله قال باسي مقران. dommage. مالا كل طعام واش قلت. هذه هي بسم الله. هاك اللحم في مضرب الفاكهة. بارك الله فيك. طيب بنين كسكسو اليوم. اسمح لي. سامحني. ما تقطعش عليك. صح عليك. اسمح لي. قول لي يا سي مقران بغيت نستقسيك. نعم. نعم. خلي الطازه. يا عبس يا عبس دقيقة. يا استنى يا عبس. قول لي. بغيت نسقسيك على السيد اللي سقسيتك عليه. شكون الدايم؟ نعم دايم الله هذا. واش به؟ واش ميز فيه انت؟ انا؟ هذاك الزبر يخدم عندي pointage هذا ما كان. كيما كنت انت قبل من الناس وكنت والو، واليوم راك الحمد لله. تعرف باللي من عائلة كبيرة سمع شنيا وعنده ومنى ملك ولا ماكش عارف؟ انت واقيلا راني نشوف فيك ما تطولش وتولي زبال كيما كنت زمان. ورانا رايحين ناسبوه، ناسبناه يا اخي كاع. مبروك عليكم. يبارك فيك. وانت واش ميز فيه؟ غاية. لاباس. لاباس. ملكوت. خانه عندكم ها؟ يما اللي خطبته باش نضلوا نعاودوا في الكلام. ما فهمتينيش، قلت لك رحت وخطبت. عاود كلامك. وشكون خطب لك؟ كي جيتك ما حبيتيش بديت عمي وعمتي. ايه وليت تخطب، وليت راجل وتخطب وعندك عمك وعمتك. يصفر لك الوجه. لو كان جيت راجل تروح لهذاك عمك وتقول له يرد لك التراب اللي خلالك باباك وراك تخدم فيه كي سيادك، ما راكش عند الباب كي كوسيرجا نهار كامل وانت طلعوا من اللور حطوا من القدام تيكيات افاسيو القدام. اسمعي ما تخلطيش التراب مع الخدمة، راكي تسمعي. ها بابا اللي مزيود فيه وخلاه هرب وخلاه، ولا تحبيني نولي لي انا؟ ما نوليش لي انا. واش حبيتك عندي؟ نجي نديو طبق. ايه قول لي مسيو يتزوج في الزنقة ويدي عمو اللي يعملو عينيه وعمته ويسحج حمال يجي انا ليا نديلو الحمال. لا هذه ما نقبلهاش بالكفار صيام العام ما راني حاطه رجلي تما. هيا التغليف وهكا راني داير. واش راك؟ بخير. بخير. واش راه باباك؟ او لاباس. لاباس. هيا نسحقك. وسي زروق راك تشوفو؟ ما لا زيد سلم عليه ثاني، قول له راه مسلم عليك دايم. ها؟ صح وليدي صح، كانوا قعدوا هنا. ها؟ هاي لي يا حوش. يا ربي راك تخدم مليح في المسيد؟ شوية. والشيخ فرحان بك؟ شوية. وهذا ما تعرف غير شوية. هيا نجربوا هذا شوية ديال. قول لي لو كان نعطيك برية تكتبها تسلك راسك؟ ها هاي اكتب. تكتبها من راسي؟ لا انا نقول لك واش تكتب باش نشوف اذا تسلكها. دير مسؤول شؤون الاجتماعية. واش نزيد؟ واش تزيد؟ ايه واش تزيد؟ حط باللي حبيت يسلفوا لي 600,000 باش نستبيد. دير جوان. جوان جوية. ايه زيت جوية. خلص يا حمد. خلينا يا حسن، راك تشوف فيهم رايحين يخبشونا ب 60 دورو وانت مازالك تتبع فيا. جوز تخلص مع خاوتك. واش نخلص انا؟ syndicat واش تخلص؟ L'augmentation ما جابوهاش، تحب نخلص لهم انا syndicat؟ ما اسمع l'augmentation نجيبوها كاع العمال، مش غير لك انت برك. نلعب l'augmentation وحدي، فهمت؟ ها بعد صاحبك دايم، ها جا هو يخلص. هيا حكم مع الصغار. واش نحكم؟ 60 دورو تاع التمر. ما عنديش وعلاش؟ واش ما عندكش؟ ديما تبكي. شوف راني جبت انا برية باش كاش ما يسلفوني. يعطيهم 60 دورو تاع التمر ويسلفوا لك من بعد. خلينا والله. سي دايم. اربح. واش راك لاباس؟ الحمد لله. حقا ولينا فاميليا، لازم نتسالموا. انا وياك فاميليا. ماشي راح تناسب سي بوفيرا اللبان. وكيفاش راك عارفه؟ كيفاش راني عارف؟ انا خاطب بنت الخشينه. مالا صار ليه. ايوا مالا نبداو نسلمو من درك. لا من بعد الفشطه ان شاء الله. سي دايم وعلى هذيك ثلاثة دايم الله. واش عاود جددت المعالقات مع مقرن؟ هو اللي عطى الحانوت اللبان للبوفيره. كيفاه؟ مالها راكو عائلة وحدة درك. خبزتها. حقا فريدة، دايما الله راه تاكل عليك وعلى ربي. وعلاش تاكل عليا؟ غير الخير. غدوه العرس نتاعو، مع اللي يماه ما راحتش نهار خطب، راهي مغشه. يصفر وجهها وجا راجل حبت تقتلو عازب. ها وعلاش راه تاكل عليك هو تاني؟ ومرت عمو ما حبتش تجي. هذيك بالطوموبيل ماهيش حابطه. هذاك ماشي تاع العراس، تاع les réceptions. حقا واش تلبس غدوه باش نوجد لك حوايجك؟ واش نلبس؟ costume تاع الشركه. كيفاش costume تاع الشركه؟ هيا بركة صح بركه. واش بركه؟ علاش واش كان؟ خمسة اللي يخدموا معانا كامل اللي يجيو لابسين هكذا. costume تاع الشركه. اما طلع حبيت نسقسيك، شحال في عمرو الدايم هكذا؟ ماني عارف انا، 45 سنة ولا 50 سنة في عمره، وين نعرف. بعدك خويا محمد، ها هو يقول لك شحال في عمره. عسلامة. اربح اربح. السلام. ما جيت راح. واش راك؟ انا ولدي جابوني مسغرة. حبيت نسقسيك شحال في عمرو الدايم؟ راك شارف هذاك 45 ولا 50 ولا اكثر كاع. كبير يا بصح عندهم معرفة كبيرة يا، راهم حتى الامريكان راهم هنايا. هذو الامريكان تاع باب جديد اللي دار كتيبة في صدرهم امريكاني. كاع بالامريكان. تا ثاني espagnol كي درت كاسكيطه. لا لا، انا كاسكيطه تاع خدمة، انايا انا تاع خدمة محتمه. هاو جا مقران. ها وجاب الحلوى والقهوة. لا ما بارك الله فيك. الله يسلمك. مبروك عليك، مبروك عليك، مبروك عليك. هذا اللي الشيخ. نعم الله يخليك. صحيح صحيح صحيح، مبروك عليك. جات القهوة الحلوة. اسلام عمي الحاج، هات له قهوة. حاول يا ولد امشي تبعني. سي مقران، حتى الحلوة هنا قلنا بالبيستا. روح نخرفوا لك في الكراج. خليه تتفاصلوا شربوا مع الداب. هم جابوا القهوة والحلوى. حسني. وراك رايح؟ نروح اقعد هنا. يا سيدي. مساء الخير عليكم، ما تفضلوا. ايه. ايه كتر خيرك صح. Eh ben mon vieux. هم جابوا العروسة. ها خرجوا. يا سبقوا حنا الاولانيين. هيا هيا يا ولد هيا. هيا سمكران، يلا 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 هيا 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 يمنا يمنا، هيا روح هيا روح هيا هيا. كل هذا. لا عندك كوستيمات يا عندك. لا داعي. ها الكوستيمات الصبابط. ليتك. هلا عندك كوستيمات الصبابط. هلا عندك كوستيمات قال عندك صبابط قال عندك كوستيمات. تخطينا منا ولا لا؟ لا روح لي على روحك. جاي لي هنا احنا نلعب بالضمه وانت جاي لي اللي عندك كوستيمات والصبابط وكذا. انا اقعد هنا، اقعد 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 مقلوب. كوستيمات قال عندك صبابط. اقعد. تا وغير جاي انت. اقعد. ديري ديري. وخدي توخرت، هذا هو مخو. الخداعين. انا توخرت في بنتي، انا توخرت في بنتي. وخدي انا توخرت وخدي، هذا هو مخو. وخدي توخرت، وخدي توخرت في بنتي. يا هلا تربحكم، يا هلا تربحكم، يا هلا تربحكم، يا هلا تربحكم، يا هلا تربحكم. شفتيه شفتيه، ها هو ملكو، ها هو ملكو اللي قال لك ملكو، ها هو ملكو. شفتيه شفتي وين وصلتوني، شفتي وين وصلتوني، وخدتوني في الطفلة. اسمع بوفيرة، روح واستعني يرحم والدك ما تهبنيش. الهم اللي فيا يكفيني، همي وهم بنتي بركة. صح. انت اللي بيا. صح، انا اللي بيك. انت ايه؟ انتم راكم عاملين داني على راسي. روح واستعني. يا عاملين société، يا عاملين société على راسي. خليني. صح فوتي فوتي على راسي. يا سي مقران، يا سي مقران، هذا هو ملك صاحبك، هذا هو ملك صاحبك اللي راك تشوفه. حبس حبس يا سيدي. حتى العجوز حليفة اللي قلت له عندي فيرما، عنده فيرما، هذا شاطو. صح يا الخداعين، بني فاقع على راسي كلها. خاطيني وخطوني في الطفلة، وخطوني في الطفلة. لا لا تربحكم، الحشر عند ربي ان شاء الله، الحشر عند ربي ان شاء الله. يا سي عزوز، يا سي عزوز، خدعوني قال لك هذا هو ملكو، هذا هو ملكو، هذا ملكو، هذا ملكو. صح، وصلني نحوك، وصلني معكم. لا لا لا، ما راناش رايحين من جهتك. يلا عزيوز. يا ديني معكم، يا ديني، انا هنا تربحك ان شاء الله، انا تربحكم يا بني على راسي الكل، والكل بني على راسي، ومصح نحاسبكم عند ربي ان شاء الله، نحاسبكم. I لا؟ يمات العروس؟ ايه كاتبين روحها من الاول، انا وين عارفين يمات العروس؟ ايه هذه حلوة في داري ونزيد نقدم روحي. صحة. الله يسلمك. صحة. يرحم والديك ويعطيك الصحة. واش من صحة هذا؟ تزوني 10000 اسيدي. نعم. تزوني 10000. 10000. نعم ايه. علمناش. ايه كفاية على 10000 صباح وانا حيدره البيار وش نقول له، درت الجزائر كاع الكارتيات درتهم. بصح بزاف عليك يا خويا. كيما بزاف عليها؟ ايه مش انت l'essence و les pneus مصباح وانا ندور. وهذا صاحبي على 500 متر انا 500 متر مصباح وانا ندور تقول لي 500 متر. دورتو بيا الجزائر كاع تقول لي 500 متر. لا 10000 ولا غير بزاف. تزيدني 10000 ولا باس يا. واش كان دايم؟ قال لك زيد له 10000 اسيدي. وعلاش خلصتو؟ لا خلصته، انا عطيته 30، واش حاب نزيد له؟ 30 فيها البركة. ايه فيها البركة، زيد لي 10000 وهذيك هي البركة. اسمع دوك اذا ما تقول ما كفاوش نروحوا لدار commissaire، ولا قالوا نزيدوا لك 10000. 5. عارفه كيفاش تسربي الطفلة؟ اعطي شوية جناتي. وعلاش؟ وعلاه هذه ما عطيتيهمش مساكن؟ العسل يمدوهم كاع les سكين كبار كي الصغار، علاه؟ يا مرا وعلاش تنحي له الكاسوس لوليدي؟ اسمعي ما راكمش en colonie de vacances هنا، سمعتي؟ ايه بو واقيلا هذا ماشي عرس هذا. شفتي العرس الداري هذا. قلت لباباك تجيبينا غدا الصبح بكري؟ قلت له نعم، قال لي غدا الصبح نجي نديكم. اسمعي حورية، أنا وراسك اليوم ردي بالك تضحكي، غدوة تضحكي ولا تبي راسك. اليوم حمري وجهي معاك، سمعتي؟ تحبي نروح نجيب لك شوية ما تشربي؟ لا لا مانيش عطشانة. ماكش عطشانة؟ شربت القهوة، شربنا القهوة وكلنا الحلوة، يكثر خيركم. الله يسلمك. اسمعي، غير ما تخميش ولا ديري حاجة في بالك، الدايم راجل عاقل وخدام، ربي يزين سعدك ويعمر دارك. على كل حال يكثر خيرك، الله يسلمك ويطول عمرك. اسمحي لي، حبيت نسقسيك، انت متزوجة ولا عويطقه؟ لا لا متزوجة. الله يبارك. وعندك اش وليدات؟ زوج دراري. الله يبارك، ربي يعيشهم لك. على كل حال يكثر خيرك، قمتي بينا كيما يلزم. وما عندي ما عمل. واش فيها؟ فريدة. نعم. روحي دوك ولا حنا تلقي كسرة. لا لا راني ما جمالي. واقفة تقول شي جدارني يا لطيف. صح ما عليك. هيا ينسى، اخرج العروس راه جاية. يا غاولو هيا. Yeah. لا حنيفة، وقيل هذا هو الوقت باش ندو العروسة لبيتها. صح، يلا حورية. خموس على بنتي العزيزة راكي منورة. استمعي حورية، نوصيك يا بنتي، إلا كاش ما قالتك عجوزتك ما تعانديهاش، ما تسمعيش كلامها، سمعتي؟ الصح في الراجل، وراجلك يحبك. ونوصيك حمري لي وجهي، ما تضحكيش اليوم، خلي حتى الغدا وضحكي إذا حبيتي، وما تخافيش أنا وخواتاتك رانا بيتين هنا، سمعتي؟ وغدوة إن شاء الله راني نروح نجيب الفطور ولي أنا وباباك. الله يصحها بنتي. الخير شغل جداد. ها شوفي لا غير ما تخميش. مبروك عليكم، عقوبة الدراري ان شاء الله كي اليوم ان شاء الله. الله يسلمك، نرد لك فرح الدراري، يكثر خيركم. الله حياتك. هيا بقاو على خير. بالسلامة. هذا ما يخمم من الزواج للدراري، رايحة ندير لك ريش انا هنايا. يا لاله واش من مرقه حرقت لك شواربك؟ ها؟ هذا تعيدين هذا. هيا شدي بلاصتك تشوفي، ولا 7 ايام و7 ليالي. اسمعي، وسعيني ولا تبقى نضرب غربتك اللي كما الحيط، روحي بعديني. شوفي الخبر يجيبوه التواله، سمعتي؟ ودي والله غير الحكاية انا ما يخلصوش عليك. هيا خلاص واش الضحك هذا؟ هيا خلاص شفتي كبير شفتي مليون. اسمعي روحي ندبي في دارك، وعلاش ما تضحكشي؟ ها؟ وعلاش راهي في الجبانه؟ اسمعي بعديني ولا تقول ندبي لك حناك انت، ها؟ ندبي لي حناك يا لاله. ايه نستاهل. حبسي قلنا لك. ياك زعما وصيتك وقلت لك خدينا من هذا الضحك. ديتوني بالعقيقه، ها؟ الاخبار يجيبوه التواله، سمعتي؟ يسود حلايسك ما يسود حلايسك انتيا يا العذاريين.